تعلمت إني أحب حالي أكتر، تعلمت إنه أنا مميزة ومهمة. بغرفة النوم المس حكت لي قصة، وبعدين طلعتنا عند المراية ولبستني تاج. هلا أنا عرفت بمين أوثق، ماما وبابا. وإذا ماما وبابا ما كانوا موجودين نحكي للمرشدة أو المديرة. لازم أكون مع الغرباء حذرة.